بسم الله الرحمن الرحيم. يا بصير يا ظهير هو الملك القدوس. يا طهور يا شكور هو الملك القدوس. يا مفرج يا ناصر هو الملك القدوس. يا كبير يا متكبر هو الملك القدوس. يا قادر يا مقتدر هو الملك القدوس. يا طاهر يا مطهر هو الملك القدوس. يا ظاهر يا باطن هو الملك القدوس. يا سلام يا مؤمن هو الملك القدوس. يا جبار يا متكبر هو الملك القدوس. يا مصور يا مفيد هو الملك القدوس. يا مدبر يا شديد هو الملك القدوس. يا مبيد يا ودود هو الملك القدوس. يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد. وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. يا بصير يا ظهير هو الملك القدوس. يا طهور يا شكور هو الملك القدوس.
يا مفرج يا ناصر هو الملك القدوس يا كبير يا متكبر هو الملك القدوس يا قادر يا مقتدر هو الملك القدوس يا طاهر يا مطهر هو الملك القدوس يا ظاهر يا باطن هو الملك القدوس يا سلام يا مؤمن هو الملك القدوس يا جبار يا متكبر هو الملك القدوس يا مصور يا مفيد هو الملك القدوس يا مدبر يا شديد هو الملك القدوس يا مبيد يا ودود هو الملك القدوس يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مقوي الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد واستجب دعوتي من غير رد وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين